السلام عليكم. بهذا الفيديو رح نحكي نكمل الموضوع عن السمول intestine motility. رح أعتمد زي المواضيع اللي قبل على جايتون وعلى شرح دكتور نجيب وكمان على شرح الدكتور مشعبان، وعلى سلايدات رح يكون الشرح تاعه مع تغيير طفيف عليها مشان تكمل الصورة. بسم الله وعلى بركة الله نبدأ. أول إشي بدنا نعمل quick review للأناتومي. إحنا بنعرف إنه السمول intestine هي divided ل 3 regions اللي هي الدوادنم والجوجنم والإيليوم. هلا الدوادنم اللي هي هاي المنطقة هون هي عبارة عن shortest region من السمول intestine، هي طولها تقريبا 15 سنتي. الدوادنم هي retroperitoneal organ، يعني موجودة ورا البريتونيوم. أصلا الدوادنم معناتها 12. ليش 12؟ لأنه طولها تقريبا قد 12 أصبع. هي بتبدأ من البايلوريك سفنكتر تاع الستامك وبتنتهي بالجنكشن مع الجوجنم. طبعا هي شكلها زي السي شيبد تيوب. هلا تاني وحدة اللي هي الجوجنم طولها تقريبا 1 متر. هي من الدوادنم للإيليوم. اصلا الجوجنم ايش معناها؟ معناتها امتي. ليش سموها امتي؟ لانه هيك بيلاقوها وقت الدث. هلا ثالث وحدة اللي هي الإيليوم اللي هي أطولهم longest region، هي طولها 2 متر تقريبا. هي بتعمل joining للlarge intestine عن طريق smooth muscle sphincter بسميه الإليوسيكال valve sphincter، اللي هو بيكون متصل مع السيكم تاع large intestine. هلا السمول intestinal motility بتساعد على الدايجستشن والابزوربشن. كيف؟ عن طريق 3 أشياء اللي هي الميكسينج والسيركيوليشن والبروبولشن. أول إشي إنها بتعمل ميكسينج للكايم مع البانكرياتيك والبلياري والسكس انتريكس اللي هو السكريشنز اللي بتطلع من الميوكوزا تاعة السمول انتستين. كل هدول بتعمل لي إياهم ميكسينج مع الكايم مشان نمشي برحلة الدايجستشن. هلا تاني اشي اللي هي circulation of chyme مشان يعمل achieving للoptimal exposure to the mucosa، لانه لما ال contents of the small intestine لما يصير لهم chopping يعني ينقطعوا اكتر بصير في عنا more surface area، لانه احنا بنعرف انه كل ما صغرنا القطعة بتزيد السيرفيس اريا تاعتها، فبالتالي احنا بنزيد السيرفيس اريا available for nutritional absorption. هيك بعمل optimal exposure to the mucosa مشان يعمل optimal absorption. هلا ثالث وحدة اللي هي propulsion of chyme. propulsion of chyme in an abural direction. الابورال direction literally معناتها انه يصير في عنا movement away from the mouth، يعني بمعنى اخر تضله يمشي بالسمول intestine لحد ما يوصل للlarge intestine بعديها للانس. البروبولشن of chyme اللي هي عنا اياها 2 movements اللي هما الميكسينج والبيريستالسيس، زي كل الباقي الموفمنتس تاعت الجي اي تراكت. اول اشي في عنا الميكسينج موفمنت بالسمول انتستين بسموها السيجمنتيشن، اما البيريستالسيس هاي اللي هي زي اللو اوف ذا جت اللي هي propulsive movement زي ما حكينا زي ما اخذناها من قبل. هلا السيجمنتيشن موفمنتس اوف ذا انتستين هما بيعملوا dividing للintestine into spaced segments، فبيعمل لي الappearance of a chain of sausages، يعني زي شكل النقانق. في عنا 4 أنواع، ممكن تكون يا إما regularly spaced أو ممكن تكون isolated أو irregularly أو weak regularly spaced movements of the small intestine segmentations. هلا إيش وظيفة هاي ال segmentations؟ حكينا هي mixing، بس كيف؟ اللي هي إنه as one set of the segmentation contractions relaxes بصير في عنا new set often begins، بس هدول الكونتراكشنز بيصيروا at new points لأنهم بيمشوا عبر يعني بيمشوا بحركة طولية ما تضلهم نفس المكان. هلا segmentation contractions وظيفتهم إنهم بيعملوا chopping للكايم. chopping يعني إنهم بيقطعوا هذا الكايم 2 to 3 times per minute، فبالتالي هم بيعملوا progressive mixing of the food with secretions of the small intestine. هلا عملية السيجمنتيشن هاي بتصير عن طريق السلو ويفز اللي فيهم spike potentials، لأنه حكينا السبايك potentials necessary بكل الجي اي تراكت ما عدا بالستومك. بالستومك في عنا السلو ويفز بيعملوا الكونتراكشنز بدون ما يحتاجوا السبايك potentials. هلا هدول السلو ويفز في لهم فريكونسي تختلف من مقطع للتاني. الماكسيمم فريكونسي بتكون بالبروكسيمال بارت اوف ذا سمول انتستين اللي هي بتكون بالدوادنم، بتكون 12 slow waves per minute. بالجوجنم في عنا 10 وبالإيليوم في عنا 8، يعني هي بتتناقص كل ما نمشي لللارج انتستين.
طبعا أكيد كمان إن ال contraction frequency هي limited by the slow wave frequency، يعني لأنه هي أصلا slow wave هي ال precursor تاعت ال contraction، مشان هيك ال contractions اللي بالإيليوم بدهم يكونوا أقل من الجوجنم، أقل من الدودنم، والعكس صحيح كمان، من الدودنم أكتر من الجوجنم، والجوجنم أكتر من الإيليوم. هلا خلصنا عن الميكسينج موفمنتس، بدنا نحكي عن عملية البيريستالسيس. هلا البيريستالسيس زي ما أخذنا بكل المناطق الثانية من الجي اي تراكت، اللي هي في عنا البيريستالتيك ويفز. هدول الويفز بصيروا بأي بارت من السمول انتستين وبيمشوا للأنس عن طريق يعني بيمشوا لللارج انتستين بالأول، بعديها للأنس. الفيلوسيتي تاعتهم 0.5 ل 2 سنتيمتر بير سكند. بيكونوا فاستر بالبروكسيمال انتستين وسلور بالتيرمينال انتستين، لأنه حكينا قبل شوي حسب السلو ويفز. كمان السلو ويفز هم بيعتمدوا عليهم، فالفريكونسي تاعت السلو ويفز هي أكتر إشي بالدوادنم وأقل إشي بالإيليوم. هلا هم نورمالي بيكونوا ويك وبيموتوا هدول السلو ويفز بعد ما يعملوا ترافلينج لبس 3 ل 5 سنتيمتر، فبالتالي هم يعني نادر جدا ما انهم يوصلوا 10 سنتيمترات، فبالتالي الفورورد موفمنت تاعت الكايم بدها تكون very slow. واحنا بنعرف انه السمول انتستين هي قريب 7 متر بالانسان، فبالتالي يعني تخيلوا بده يمشي يعني مش اكتر من 10 سنتيمتر، بده يكون معناته الكايم موفمنت بالسمول انتستين بدها تكون very slow، فبالتالي هاي الموفمنت بدها تكون تساوي تقريبا 1 سنتي لكل منت، يعني تقريبا 60 سنتي بالساعة. هلا هذا الريت اوف ترافل معناته في عنا 3 ل 5 ساعات بحتاجهم مشان يمشي الكايم خلال السمول انتستين كاملة من البايلورس للإليوسيكال فالف. هلا مع ذلك ممكن هذا الوقت انه يقل ويصير 2 ل 3 حسب نوع النيوترينتس اللي موجودين بالكايم. يعني more nutrients بده يحتاج more time. ليش؟ لأنه بيحتاج more time for absorption and more time to complete digestion. وزي ما بنعرف إنه الفات هو أكتر إشي بيعمل slowing down للmovement of the small intestine والstomach. هلا حسب حكي الدكتور إنه segmentation movement هي عبارة عن mixing movement، هي بس بتخلي الكايم يعمل movement ل short distance، بس ما بتخليه يعمل moving يعني down the road للإيليوم واللارج intestine. أما البيريستالسيس اللي هي بنعرفها إنه بصير في عنا typical proximal contraction و distal relaxation، هاي عبارة عن cleaning wave، هي اللي بتخلي الفود يمشي للإيليوم وهي بتعمل ending للprocess of digestion. هلا زي ما شايفين عندي بهذا الفيديو، أول إشي في عندي هاي السمول intestine، في عندي هاي القطعة الخضراء اللي هي الكايم، وفي عنا circular muscles اللي هم بيعملوا constriction rings. هذا الفيديو بيوضح لي البيريستالسيس والسيجمنتيشن، لأنه التنين مستحيل يصيروا بدون بعض، لأنه التنتين هم اللي بيساهموا بالmovement of the small intestine. هلا أول إشي صار في عندي هاي الconstriction ring مكان السهمين. هلا هاي صار في عندي هنا السيجمنتيشن contraction، عملت لي chopping يعني قطع للكايم. بعد ما عملت له قطع مشان يصير في عنا يزيد الميكسينج موفمنت اوف ذا سمول انتستين مع السكريشنز تاعون اللي بيطلعوا منها، وكمان من البلياري داكتس ومن الهيباتو داكتس. في عنا كمان بصير كمان مرة تشوبينج، بضله يعمل تشوبينج لحد ما يوصل الإيليوم، لحد ما يوصل بعديها لللارج انتستين. يعني البيريستالسيس والسيجمنتيشن بيساعدوا على البريك داون والميكسينج اوف والموفينج اوف فود لللارج انتستين. هلا آخر نوع من الموفمنتس بالسمول انتستين لازم نعرف عنها اللي هي المايجريتنج موتيليتي كومبلكسز. هذول بيطلقوا عليهم اسم الهاوس كيبينج فانكشن. ليش؟ هلا احنا اول اشي بيكون في عنا الميكسينج موفمنتس اللي هم السيجمنتيشن، بعديها في عنا البيريستالتيك ويفز. هدول الاثنين بيشتغلوا على السمول انتستين بعد الاكل، وبضلهم لحوالي 3 ل 5 ساعات زي ما حكينا. هلا بعد ما يصير هيك لازم نعمل كليننج للاريا، لازم نطلع الريزيديوز اللي بضلوا بالسمول انتستين، نطلعهم لللارج انتستين مشان يصير في عنا بعديها الفيكال ماتيريال تتكون. هلا هم بيعملوا sweeping للundigested residue towards the colon اللي هي اللارج intestine
كمان إنهم مشان يخلوا low bacterial counts بالupper intestine، لأنه حكينا السمول intestine مش لازم يكون فيها bacterial contents. هي most coordinated، بيكون في عنا rapid peristalsis بتصير between الميلز، مش يعني بعد الأكل، لأنه أصلا وظيفتها إنها تعمل sweeping، يعني إنها تكنس السمول intestine من بواقي اللي ضلوا من الأكل. الكاركترستكس تاعت هي عبارة عن periods of intense peristaltic contractions، بيكون بدها تقريبا 90 دقيقة، يعني ساعة ونص، مشان تمشي من الستومك للكولون، يعني عبر السمول انتستين كامل. بصير لها ميديشن عن طريق الموتيلين والانتريك نيرفس سيستم. هلا زي ما الستومك في عندها كنترول للموتيليتي تاعتها سواء كانت من النيرفس او الهرمونال انبوت، نفس الاشي للسمول انتستين. اول اشي اللي هي النيرفس فاكتورز، لازم نعرف دايما انه بالنسبه للجي اي تراكت كامل انه الباراسمباثيك بيعمل ستيميوليشن للموتيليتي والسمباثيك بيعمل انهبيشن. هلا اول اشي في عنا اياه اللي هي البيريستالتيك ريفلكس اللي هي اللو اوف ذا جات. هذا اللوكال ريفلكس ميدييتد باي الانتريك نيرفس سيستم. كيف بصير؟ اللي هي لما يكون الواحد ماكل الفود والفود نفسه هو اللي بيعمل الريفلكس، هاي بسميها جاستروإيليال ريفلكس. يعني الجاستروإيليال ريفلكس هي stimulated عن طريق ال presence of food وعن طريق الجاستريك peristalsis اللي كانوا بالستومك. هلا initiation لهذا الريفلكس بيعمل انه البيريستالسيس contractions هاي تاعت البيريستالسيس توصل للإيليوم، الإيليوم بيفتح بعديها الإليوسيكال فالف، بعديها بخلي الامتينج للإيليال كونتنتس لللارج انتستين، فبعديها بصير في عنا الكولونيك بيريستالسيس وبعديها بصير في عنا الارج تو ديفيكيت. يعني نعيدها بسرعة، إنه الواحد لما يأكل الأكل هذا بصير في عنا local reflex، هذا بسميه الجاستروإيليال ريفلكس، هذا mediated by the enteric nervous system. الميل بتعمل stimulation، فبصير في عنا الجاستريك بيريستالسيس، بصير في عنا الإيليال بيريستالسيس، فبفتح عنا الإليوسيكال فالف يعني بصير له ريلاكسيشن، بعديها الإيليال بيريستالسيس increases مشان تخلي الكونتنتس توصل للكولون، والكولونيك بيريستالسيس بيعملوا الارج تو ديفيكيت اللي رح نحكيها بعدين. هلا تاني اشي اللي هي الانتستينال ريفلكس، هاي انهبيتوري، هاي انها بتعمل انهبيشن للاكتيفيتي بالانتستين لما يكون في عنا one part يصير له over distension، او مثلا صار في عنا irritation زي مثلا انه يصير injury للباول سيجمنت، فهاي بتخلي الانتاير باول انه يصير له relaxation. يعني severe distension inhibits الموتيليتي، وهاي عن طريق الاكسترنسيك نيرفز سواء كانت من السمباثيك نيورونز او عن طريق الفيجو-فيجال ريفلكس من الريسبتورز الموجودين جوا السمول انتستين وول. طيب هلا تاني اشي اللي هي الهرمونال فاكتورز. الهرمونال فاكتورز في عنا ستيميولاتوري وفي عنا انهبيتوري. اول اشي الموتيلين هذا اللي بيشتغل ميدياتس المايجراتوري موتور كومبلكسز اللي بيشتغلوا وقت الفاستنج او بنقدر نحكي انه بتوين الميلز. في عنا كمان السيروتونين والبروستاجلاندينز، هدول موجودين بلارج كوانتيتيز بالسمول انتستين، هدول بيعملوا ستيميوليشن للموتيليتي. other hormones زي الجاسترين والكوليسيستوكاينين والانسولين، هدول بيعملوا ستيميوليشن للموتيليتي. اللي بيعملوا inhibition الابنفرين اكيد لانه هو بيطلع من السمباثيك اوتونوميك نيرفس سيستم، والسكريتين والجلوكاجون والجاستريك انهبيتوري بيبتايد، كل هدول بيعملوا inhibition لل small intestine motility. هلا بعد ما خلص القايم رحلته بالسمول انتستين بده يوصل للإليوسيكال جنكشن اللي هو الجنكشن ما بين السمول انتستين وبداية اللارج انتستين عند السيكم. هلا هذه المنطقة functions as both a valve و sphincter. ايش هي الفالفولار فانكشن؟ انها بتمنع الباك فلو into the small intestine mechanically، انه هذا الفالف بيمنع انه الكايم اللي وصل لللارج intestine انه يرجع ويعمل باك فلو للسمول intestine والا بيصير vomiting. تاني اشي اللي هي السفنكتر فانكشن. sphincter function انه بيعمل regulation للmovement of ileal contents into large intestine، زي شغلة البايلوريك sphincter انه ما بيخلي كل الكونتنتس تاعت السمول intestine فورا تفوت على اللارج intestine مرة واحدة، لا بعملها regulation حبة حبة. enteric nervous system والextrinsic nerves هم اللي بيشتغلوا على هذا السفنكتر function. هلا كيف بتصير عنا عملية emptying of the ileocecal valve؟
أول إشي لازم نعرف إنه لما يوصل الكايم للإليوسيكال فالف بيكون مرات blocked for several hours، يعني ما بيروح فورا لللارج intestine لحد ما الشخص يصير ياكل another meal. هلا بهذا الوقت بصير في عنا الجاستروإيليال ريفلكس اللي حكينا عنها قبل شوي، هي بتعمل intensifying للبيريستالسيس بالإيليوم وبتخلي remaining كايم يوصل للإليوسيكال فالف لحد ويفوت للسيكم اوف ذا لارج انتستين. هلا ليش تضلوا عدة ساعات عبال ما يوصل لللارج انتستين؟ الريزيستنس هذا بخلي البرولونجينج للستي اوف كايم بالإيليوم مشان يساعد على عملية الابزوربشن. نورمالي بس حوالي 1500 ل 2000 مليلتر اوف كايم انتو بصير لهم امتينج للسيكم each day. كيف بصير في عنا الامتينج؟ اول اشي اللي هي انه البريشر والكيميكال اريتيشن بيعملوا ريلاكسيشن للسفنكتر وبيعملوا اكسايتيشن للبيريستالسيس زي ما حكينا قبل شوي. تاني اشي اللي هي الفلويديتي اوف contents promotes emptying، اللي هي لما يصير الكايم صار له ميكسينج منيح مع السمول intestinal secretions. ثالث اشي اللي هي البريشر او الكيميكال اريتيشن بالسيكم، هذا بمنع البيريستالسيس اوف إيليوم واكسايتس السفنكتر. يعني لو صار في عندي بريشر زيادة باللارج انتستين او انه صار في مثلا كيميكال اريتيشن راح يمنع انه يفوت الكايم من السمول انتستين لللارج انتستين عن طريق انه يمنع البيريستالسيس للإيليوم ويعمل اكسايتيشن للسفنكتر، فانه يعمل له تايتنينج اكتر ويبطل يقدر الكايم يدخل لللارج انتستين. وهيك بنكون خلصنا السمول intestinal motility.